أهلا بكم من جديد مع فيلم جديد. النهاردة جبنا لكم فيلم هيكسر الدنيا. بيبدأ فيلمنا من مدينة حلب السورية، وبنشوف العامل روبرت واللي بيكون رئيس قطاع في الاستخبارات المركزية الأمريكية، وبيكون ريتر طلب فرقة من الجيش الأمريكي علشان يقدر يحرر دبلوماسي أمريكي من إيد الجيش السوري. وفعلا بتهجم الفرقة على المكان اللي حاجزين فيه الرهينة، بس بيتفاجئ إن اللي خاطفينه بيكون جنود روس، والمكان كله مليان بالجنود الروس. وبتبدأ المعركة بينهم وبتكون قوية جدا، وبيقدروا إنهم يقتلوا عدد كبير من الجنود الأمريكان. بس رئيسة الفرقة العسكرية كارن والمساعد بتاعها جون كيلي بيقدروا إنهم يخلصوا على كل الجنود الروس، وكمان ينقذوا الرهينة ويخرجوا من المكان. ولما بيشوف الجندي جون كيلي القائد روبرت بيتخانق معه وكان هيضربه لأنه كذب عليهم في المعلومات، وبسببه في جندي من الفريق مات. بس ساعتها كارن فصلتهم عن بعض وسيطرت على الموقف. وبعدها بتمر 3 شهور على العملية دي، وبنشوف جون كيلي هو ومراته وهم في بيت أخوها، وبيكونوا بيتكلموا وبيهزروا مع بعض. وبيقول له أخو مراته إن الشغل في شركات الأمن الخاصة بيكون أحسن بالنسبة له بعد ما ساب الخدمة في الجيش. وفي نفس الوقت ده بيكون في واحد من الفريق السابق بتاع جون واللي كان معاه في سوريا، وهو بيرمي كيس الزبالة في الصندوق، وفجأة بتيجي عربية وبتخبطه وبتدوس عليه وبيموت وقتها. وكمان زميلهم الثالث بيكون راكب عربيته في الشارع، وفجأة بتظهر نفس العربية وبتقف قدامه وبينزل منها شخص مقنع وبيضرب عليه نار لغاية ما بيقتله. وبعدها بنروح على جون وبنشوفه هو قاعد في بيته وحاطط السماعة بيسمع أغاني وبياكل في المكسرات، وفي جنود مقنعين بيتسللوا للبيت بتاعه وبيقطعوا الكهرباء عن البيت. ساعتها جون لما النور بيقطع في بيته كله بيقلع السماعة وسمع صوت حد بيمشي بالراحة جوه البيت، ونزل البدرون وجاب المسدس والكشاف بتاعه. وفي نفس الوقت بيكون في شخصين في أوضة مراته بيكون قتلها هي وبنتها اللي في بطنها. وبعدها جون بيطلع وبيخلص على واحد منهم، أما التاني فبيكون صاب جون بطلقات، وكمان جون بيكون صابه وبيوقعوا على الأرض ومش بيكونوا قادرين يتحركوا. وحاول الشخص التاني إنه يقتل جون بس ما كانش معاه ذخيرة. ساعتها بيكشف وشه وبيقوم بالعافية وبيهرب من البيت بسرعة. أما جون فبيفضل يزحف على بطنه علشان يدخل يشوف مراته، لكن للأسف بيلاقيها ماتت. وساعتها بينهار جدا لدرجة إنه أغمى عليه. وبعدها بنشوفه هم نقلينه المستشفى وداخل أوضة العمليات لأنه متصاب إصابات شديدة جدا. وبعدها بنروح على مقر الاستخبارات المركزية، وبيكون القائد روبرت بيتكلم قدام كل القادة بتوع الجيش في الاجتماع، وبيقول لهم إن الهجوم اللي حصل على جون كيلي وزمايله مش معروف مين لغاية دلوقتي، وإن جون والفريق اللي تعرض للهجوم خلال 24 ساعة اللي فاتت كانوا مع بعض في فريق واحد في وحدة العمليات الخاصة بالجيش قبل ما يسيبوا الخدمة من 3 شهور، واحتمال كبير يكونوا متورطين مع عصابات مخدرات أو أسلحة أو معلومات حتى تخص ناس مهمة في عالم المافيا. وبيطلب الإذن من الجنرالات إنه يفتح تحقيق مع جون لما يخرج من المستشفى. ساعتها القائدة كارني بتصدم من كلامه وبتتعصب جدا. وبعد ما خلص الاجتماع راحت بسرعة واتكلمت معاه وقالت له إن الفريق بتاعها ما حدش فيهم بيشتغل في حاجة غير مشروعة، وقالت له كمان إنها شك إن هو اللي ورا قتل رجالتها. فرد عليها وقال لها إن التحريات لسه شغالة ولسه بيبحثوا في الموضوع. ساعتها قالت له إنها مش هتسيب حقهم مهما حصل. وتاني يوم بتروح كارني للمستشفى علشان تطمن على جون، وبتسأله جون عن مراته وبنته وبيقول لها إنهم ماتوا. ساعتها بيقسم إنه هيجيب حقهم بمجرد ما يخرج من المستشفى. وتاني يوم بتكون كارني موجودة في وزارة الدفاع وبيسألها الوزير عن جون، وبتقول له إنه شخص نظيف وشريف ومش فاسد، فبيطلب منها إنها تتحرى عنه لأن العامل روبرت قلب الدنيا عليه ومقدم طلب وقف جون العمل وتحويله للتحقيقات. وبعدها بفترة بيفوق جون وبيبدأ يستعيد صحته، وكمان بيبدأ في جلسات العلاج الطبيعي علشان يرجع قوي زي الأول. وبعدها كارني بتكون عند الوزير لأنه استدعاها، وبتلاقي القائد روبرت موجود هناك. وقبل ما تيجي بيكون القائد ده ما كانش عايز كارني تكون موجودة وتسمع المعلومات وتعرفها، لكن الوزير صمم إنها تكون موجودة. وبعدها بيتكلم روبرت وبيعرفهم إن الأشخاص اللي قتلهم جون في بيته لهم علاقة بالفيدراليين الروس، وإنهم كانوا عايزين يقتلوا ال3 بهدف الانتقام بسبب اللي حصل في المهمة الأخيرة ليهم قبل ما يسيبوا الخدمة. واتصدم الوزير وفهم إنه كلامه معناه اللي قتل ال3 كانوا جنود من الجيش الروسي وبهدف الاعتداء على جنود أمريكا في أرضهم انتقاما لجنودهم اللي اتقتلوا في سوريا. وساعتها ريتر قال له إنهم جنود سابقين لجيش روسيا، وعشان كده روسيا ممكن تعترض على تدخلها في الموضوع. وساعتها كارن قالت لهم إن جون قال إن في جندي رابع هارب وهو مصاب قبل ما يقتله. وروبرت رد عليها وقال لها إن الموضوع مش هيبقى مهم لأن المخابرات الأمريكية قررت تقفل القضية واعتبرت إن الموضوع متعادل وإن القضية انتهت وإن أي تدخل فيها ممكن يسبب حرب بين الدولتين. واتصدمت كارن من كلامه وقال لها
الوزير إن المخابرات ما عندهاش معلومات كافية عن الموضوع وهو مش هيقدر يعمل حاجة من غير أي معلومات. وبتتضايق كارن وبتروح تقابل جون وبتديله نسخة من الملفات وبتقوله لو عاوز تاخد حقك يبقى لازم تعرف إن أندريا ضابط في المخابرات الروسية سابقا، وهو اللي ساعد المجموعة اللي قتلت زمايلك ومراتك في دخولهم لأمريكا، وبتطلب منه إنه ما يعملش حاجة غير لما يقول لها الأول، وبعدها بتسيبه وبتمشي. وبعدها بالليل بيروح جون قدام السفارة الأمريكية وهو عامل نفسه سكران، وبمجرد ما العربية بتاعت أندريا بتتحرك بيمشي وراه طول الطريق، وأول لما بيوصل عند المطار بيخبطوا بالعربية بتاعته، وبعدها بيرمي بنزين على العربية وبيحرقها، وبعدها بيدخل العربية وهي بتتحرق وبيبدأ يتكلم مع أندريا وهو بيهدده بالسلاح، بس أندريا مش بيتكلم بسهولة وبيضربه برصاصة في رجله وبيسأله عن الشخص الرابع اللي قتل مراته، وعلشان أندريا يخلص من الألم قال له إن الشخص الرابع اسمه فيكتور ريكوف. وساعتها جون ضرب رصاصة في راسه وخرج من العربية وسلم نفسه لرجالة الشرطة، وبيدخل بعدها السجن وبتزوره كارن وبتعرف منه إن قدر يعرف معلومات مهمة عن أندريا قبل ما يقتله، وفهمها إنه دخل السجن الوحيد الموجود فيه أكبر مجموعة من الروس، وهو عارف إن في جدي ليها علاقة باللي بيحصل وعاوز يخلص منه. وبعدها بيرجع للزنزانة بتاعته وهو في الزنزانة بيبص عليه الحارس وبيطلب منه إنه يبص ناحية الحيطة وإيده ورا ظهره علشان يخرج من الزنزانة. ساعتها استغرب جون وسأل الحارس وقال له هيروح فين، لكن الحارس رفض إنه يقول له، ورد عليه جون وقال له إنه مش هيخرج من مكانه غير لما يعرف رايح فين. ساعتها الحارس اتعصب وراح ينادي على مجموعة من الحراس علشان ياخدوه بالعافية معاهم، وجون بيلف التيشيرت على إيده علشان يقدر يصد الضربات، وبيقلع التاني وبيسد به الحوض علشان يمنع المية تنزل الصرف وتغرق الأوضة وما تخليش الحراس يعرفوا يتحركوا فيها. وبعدها بيدخلوا الحراس وبيهاجموه علشان ياخدوا بالعافية معاهم، لكن جون بيقدر يتغلب عليهم وكمان بيمسك واحد منهم كرهينة علشان محدش يقدر يقرب منه، وإن لو حد قرب هيقتل الحارس اللي ماسكه. ساعتها بيخاف منه وبيقفلوا عليه الباب وبيبعتوا يجيبوا كتيبة كاملة، وكمان بيجيله المارشال كيفن وبيديله الموبايل وبيقول له كارن عايزة تكلمك، وبياخد منه الموبايل فعلا وبيكلمها وبتقول له كارن إنه يسمع كلام الضابط لأنه هياخده معاه بره السجن وهيجيبه عندهم في المقر بتاع الجيش، وبيسمع كلامها وبيروح مع الضابط. وبعدها بيوصل للمقر وبيدخل الغرفة بتاعت كارن وبيلاقي هناك ريتر وكارن والوزير وبيتكلموا معها عن أندريا وعرفهم إن الشخص الرابع اسمه فيكتور ريكوف. وساعتها اتصدموا كلهم لما سمعوا الاسم وقالوا له إنه فيكتور ميت بقاله فترة طويلة ومستحيل يكون عايش، وعرفوا روبرت إن فيكتور بيكون عضو في القوات الخاصة الروسية ومكافحة التجسس والمكتب الفيدرالي الروسي، وكان بيعتبر أمريكا هي العدو الحقيقي بالنسبة له، وكان بيسعى بكل الطرق إنه يدمر البلد كلها لحد ما قتلناه. وقال لجون إنه يتفرج على الصور اللي في الشاشة ويحاول يخرج صورة الشخص الرابع اللي شافه قبل ما يهرب، وفعلا جون قدر يتعرف على الصورة وطلع فعلا فيكتور، واتصدموا كلهم لأن ده معناه إن فيكتور لسه عايش وإن جون ما كانش بيكذب عليهم. ساعتها الوزير بيأمر كارن إنها تجمع فرقة عسكرية علشان تحدد مكان فيكتور وتقبض عليه في أسرع وقت ممكن، وجون قال له إن لازم يكون موجود في الفريق ده وفي العملية دي. وعلى الرغم من إن كارن اعترضوا على وجود في الفريق، لكن الوزير وافق وقال له بعد المهمة ما تخلص هترجع للسجن تاني. وبتمر الأيام وبتكون كارن جمعت الفريق وحددوا مكان فيكتور، وبعدها بنشوفه هم موجودين في الطيارة مع مجموعة من الجنود اللي انضموا للفريق بتاعهم، وبيكون روبرت قال لهم إنه هيقابلهم في روسيا، وبتوصل الطيارة للمجال الجوي الروسي وبيطلب منهم الطيار الاستعداد للقصف من الطيارة، لكن قبل ما يقصفوا من الطيارة بيتفاجئ بطيارة حربية من الجيش الروسي وبتقول لهم عن طريق اللاسلكي إنهم يغيروا مسار الاتجاه بتاعهم، لكن قبل ما يرد عليهم كابتن الطيارة ويقول لهم إنه لازم يهبط في المكان المحدد بتضرب عليهم الطيارة الروسية صاروخ وبيصيب الجناح بتاع الطيارة، وكل الموجودين على الطيارة بيتصدموا، وبيعرفهم الطيار إنه هيهبط في البحر، وطلب منهم إنهم يربطوا الأحزمة ويستعدوا لصدمة قوية، وبينزلوا بعدها في البحر. فبياخد جون الأسلحة والمعدات بتاعة الفريق، أما أفراد الفريق فبيطلعوا من الطيارة بسرعة قبل ما تغرق في المية، وبعد كده بينفخوا مركب الإنقاذ وبيركبوا كلهم عليها وبينطلقوا في المية، وبعدها بشوية بيوصلوا لغرفة العمليات، وهناك بيهجموا على روبرت لأنهم بيكونوا شاكين إنه يكون الخاين وسطيهم علشان ما ركبش معاهم الطيارة. وبعد ما حققوا معاه بيعرفوا إنه مش خاين وإنه أجر 2 روس علشان يعرف مكان فيكتور. ساعتها جون بيحس بالذنب لأنه شك فيه، وبعدها بيروحوا كلهم للمبنى اللي قاعد فيه فيكتور، وبيكون في بوابة حديد في الدور اللي قاعد فيه فيكتور، وبيدخل جون في الأول وبيقفل الباب لأنه بيكون عايز ينتقم من فيكتور لوحده. ولما بيدخل الشقة بيكون مصوب السلاح وبيلاقي فيكتور قاعد على الكرسي قدامه ولابس حزام ناسف، وبيضغط بإيده على الريموت واتكلم مع جون وعرف إنه كان مستنيه لأن اللي بيحركهم واحد وإن جنسيته روسي لكن في الحقيقة أمريكي، وبيشتغل مع نفس الأشخاص اللي يهمهم مصلحة البلد. واستغرب جون من كلامه وحاول يعرف منه هو بيشتغل لصالح مين، وساعتها قال له فيكتور إنه بيشتغل لصالح أمريكا وإنه بيسمع كلام الوزير في كل حاجة، ومش مطلوب من جون غير إنه يموت في أرض روسيا علشان البلد والقضية اللي هم عايشين علشانها تفضل موجودة. وبعدها خرج جون بسرعة وضغط فيكتور على الريموت وانفجر المكان، ومات فيكتور في ساعتها. وكان جون واللي معاه بيعانوا من الانفجار وكانوا بيحاولوا يقوموا من مكانهم لكن اتفاجئوا
اتفاجئوا باتنين من القناصة وهم بيضربوا عليهم من المبنى اللي قدامهم وقتلوا واحد من الفريق. وبتوصل ساعتها عربية من الشرطة، فبتتفاجئ كارن إن القناصة قتلوا رجالة الشرطة اللي كانوا في العربية علشان يظهر قدام روسيا انهم هم اللي قتلوهم، ولما يقتلوهم كلهم في روسيا يقدروا يثبتوا ان الجيش الامريكي اتدخل بنفسه وتقوم حرب بين البلدين. وبعدها بينزلوا كلهم للدور الارضي من المبنى علشان يهربوا، لكن اكتشفوا ان الشرطة وصلت بقوات كتيرة وبكده بيكون صعب انهم يخرجوا من غير ما يتقتل حد فيهم. وساعتها جون قرر يضحي بنفسه علشان ينقذهم وينقذ الحرب اللي ممكن تحصل بين البلدين، وطلب منهم انهم يهربوا كلهم وياخدوا معاهم جثة صاحبهم الميت وما يسيبوش اي اثر ليهم علشان الجيش الروسي ما يقدرش يثبت وجودهم في البلد، ويفهمهم انه هيطلع لسطح المبنى ويحاربهم لوحده علشان يشغلهم عنهم وما يهتموش بيهم. فرفضت كارني في البداية، لكن جون قدر ان يقنعها ان هو بالنسبة لهم خرج من الجيش وكمان خارج عن القانون بعد قتل اندريا، والموضوع بيعتبر مشكلة شخصية بينه وبينهم وما فيش حد هيقدر يثبت ان امريكا لها علاقة بالموضوع. وافقت كارني على كلامه وسابته ومشيت مع الفريق، وبيطلع بعدها جون لسطح المبنى وبيفضل يرمي على القوات اللي تحت قنابل وبيقتل عدد كبير منهم، وبتستمر المعركة بينهم لفترة، وفجأة بتطلع مجموعة منهم عند السطح وبيحصل بينهم قتال. وساعتها جون في وسط ضرب النار بيرمي نفسه للدور اللي تحت وبتقع منه شنطة القنابل، وبيدخل في حرب مع كل جندي بيقابله لغاية ما بيوصل للشنطة، ولما بيوصل للشنطة بيربط القنابل ببعض وبيرميها عليهم وبيلبس قناع الغاز وبينفجر المبنى كله بالجنود اللي فيه. وبعدها بيخرج جون من وسطهم وهو لابس الزي الروسي وبيركب عربية بتاعتهم وبيروح للمكان اللي فيه الفريق بتاعه، وهناك بتشوفه كارن وهو مش قادر يتحرك، فبتاخده معاها للسفينة اللي هيرجعوا بيها، وبيتكلم معاه روبرت وبيفهموا ان مفيش حاجة ضدهم لانهم هربوا بكل الجنود. لكن جون بيفضل في نظر الحكومة شخص خارج عن القانون، واحسن حل ليه انه يكون بالنسبة لهم ميت. وقال له كمان ان في القبو بتاع السفينة موجود فيه شنطة مليانة فلوس كتير، وكمان هيديله جواز سفر جديد باسم جديد علشان يبدأ حياة جديدة من غير مطاردة من اي حد. وبيبقى بالنسبة لهم شخص مات في المهمة الأخيرة علشان لو اعتبروه ميت هيقدروا يعرفوا مين اللي كان السبب في كل ده. وساعتها جون بصله وهو حاسس بالذنب وعرفه انه كان غلطان في حقه لما شك ان ليه علاقة باللي حصل معاه. وبعدها بيكون الوزير موجود في مطعم، ولما بيدخل الحمام علشان يغسل ايده فبيطلع له جون وبيعرفه انه اضطر يزيف انه ميت علشان يبلغه بالمعلومات المهمة اللي في القضية. وساعتها اتصدم الوزير انه جون لسه عايش، وحاول جون يوقعه في الكلام وقال قدامه موضوع ان فيكتور فجر نفسه بحزام ناسف، ورغم ان كارني وريتر ما قالوش اي حاجة عن الموضوع ده في القضية لكن الوزير فهمه انه عارف وما كانش متفاجئ من الخبر. وساعتها جون فهم ان الوزير هو اللي كان السبب في كل ده وخنقه لحد ما فقد الوعي، وخده معاه في العربية واتكلم معاه عن المهمة وهدده ان لو مش هيقول الحقيقة وكل حاجة هيقتله. وساعتها الوزير قال له انه عمل كل ده لان البلد اتقسمت لاحزاب وعايزين يحاربوا بعض، فقرر يعمل مشكلة مع روسيا علشان يتحدوا كلهم ويقفوا قدامه وما يبقاش في مشكلة بينهم. وساعتها نط جون بالعربية في البحر وقال له ان مراته اللي ماتت اسمها بام، ولو قال اسمها هيسيبه عايش. وفضل الوزير يقول اسم بام لحد ما غرق في البحر ومات. وبياخد روبرت التسجيل بتاع الوزير وهو بيعترف على كل حاجة، وشغل التسجيل قدام رئيس المخابرات علشان يستخدموا اللي حصل لصالح البلد. وبعدها بنشوف جون وهو في المطار وبتسلمه كارني جواز السفر الجديد وبتنصحه يبدأ حياة جديدة من غير مشاكل. فوافق جون على كلامها ووافق كمان يعيش حياته الجديدة وينسى كل اللي حصل في حياته القديمة. ولحد هنا بيخلص فيلمنا النهاردة، استنونا في أفلام تانية جديدة والسلام.